مرحبا بكم عند محل بوتيك حسنة لللباس التقليدي الجزائري، افضل محل في المستوى الوطني. تصديرة العروس راهي متوفرة عندنا كامل les modèles، les caracos، القفاطن، بلوزه. المكان رانا في سطيف، في centre، في وسط المدينه، ونديروا التوصيل جميع الولايات. وعندنا فرع في قسنطينه في ال route France، وعندنا فرع في وهران حي مدينة جديده. Voilà، ندير لكم جولة خفيفة في المحل تعرفوا على المنتوجات تاعنا. Voilà، كيما راكم تشوفوا عندنا منا البلايص، الله يبارك، بلوزة الوهرانيه، اسعار ثاني معقولة وتنافسيه باذن الله، parce que نخدموا باليد وخدمتنا حنا، ماشي قال لك شغل نجيبوا deuxième ولا، بربي ان شاء الله حنا نوفروا المنتوج direct. Bon، هذه البلوزة الوهراني، عندنا منا هام القفاطن ثاني، les caftans ثاني حاضرين معنا، عندنا ال chargé، عندنا الخفيف ثاني اللي راهم دايرين حوايج succès سنة الشاوي، الله يبارك، راهي متوفرة ثاني ب les modèles كامل. عندنا simple، عندنا ب la traîne، chargé، حاجة ما شاء الله، les accessoires. Voilà، بلا ما ننسى زيد هنايا وحنا عاد هنا الحوايج تاع الولاد الصغار، ملائكة الله يبارك. ها كاين عندك قندوره تاع الفتله، عندنا الكراكو، les tailles متوفرين من 4 حتى ل 14 سنه، الله يبارك. ثاني نروحوا القبائلي، الزي القبائلي ثاني عندنا كامل les modèles. كيما العادة بوتيك حسنه، الجودة والاتقان. زيدوا لهم الكراكو، الله يبارك، العاصمي، خدمة عندنا بالفتله وعندنا بالشعره. هذو les modèles شعره، فيهم ال chargé، فيهم الخفيف، دوكا على حساب واش يحب ال client وعلى الطلب ثاني. Voilà، ها منا ثاني زيد لينا عاد منا تاع الفتله، باه يشوفوا تاع الفتله اللي تحب حاجة simple، les prix ب 1100، 1200، على حساب les modèles. نروحوا دوكا القسنطيني، القندوره، القطعة القسنطينيه. Voilà، les modèles ثاني و les prix فيها من 2200 وطلعي، عندنا بزاف فيهم les modèles، وفيهم les tailles من 38 حتى ل 52، وفيهم ثاني الطلبيه sur commande كيما تحبوا. Voilà، بلا ما ننسى فرقاني، الله يبارك، ما شاء الله، فتله قطيفة allemand حره، حاجة باذن الله اتقان فن باذن الرحمن. Voilà، ما عليكم غير تدعمونا وتشجعونا باه نزيدوا نطوروا ونحافظوا على اللباس التقليدي، parce que كاينين بزاف منهم من راهم يديو اللباس تاعنا، شغل يقول لك هذا لباس فلان، هذا لباس. حنا باذن الله محل رانا ندعموا المنتوج الجزائري. Voilà، زيد نعطي هنا الحوايج تاع الحنه، طبق تاع الحنه. ربي يهنيكم كامل وربي يزين سعدكم يا العرايس، واللي مازال مش مخطوبه ربي يجيب لها ان شاء الله مكتوب، واللي ان شاء الله راهي مزوجه ربي يرزقها الذرية الصالحة. بلا ما ننسى les accessoires، حزامات، سخاب، كاين بربي ان شاء الله كل ما تحوسوا راه متوفر عندنا. ماذا بكم برك تدعموا ولد بلادكم، وحنا رانا هنا ندعمكم باذن الله. واهلا وسهلا بكم، سلام.